بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ونصلي ونسلم على رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. هل يمكن أن نرى الله سبحانه وتعالى في المنام؟ هذا عنوان تلك الحلقة، فمرحبا بكم أعزائي المشاهدين في سلسلة علم الرؤى والأحلام. نعود إلى سؤالنا العجيب والذي ربما يفزع بعض الناس من مجرد فرضيته، والحقيقة بقيت فترة مترددا في الكلام على تلك المسألة، لأن بعض الناس ربما يسيء فهمها، وبخاصة أننا نتكلم على الذات الكريمة التي ليس هناك أقدس ولا أعلى ولا أجل منها. فالكلام فيما يتعلق بالله سبحانه وتعالى يحتاج إلى دقة، ويحتاج إلى مراجعة، ويحتاج أيضا إلى حسن إنصات وفهم للكلام كله بعضه مع بعض. أولا، الله سبحانه وتعالى بالنسبة للآخرة يراه المؤمنون يوم القيامة كما هو معلوم عند أهل السنة والجماعة، وإن خالفهم من خالفهم من الخوارج ومن الجهمية ومن المعتزلة وأشباه هؤلاء من الرافضة وغيرهم خالفوا ومنعوا ذلك، لكن المعلوم والمجمع عليه والمتواتر عند أهل السنة أن المؤمنين يرون ربهم سبحانه وتعالى يوم القيامة. هذا مقام، وحتى تتضح المسألة هناك 3 مقامات في تلك القضية: رؤية الله عز وجل في الآخرة، ورؤية الله في الدنيا، ورؤية الله في المنام. بالنسبة لرؤية الله في الآخرة وفي الجنة، هذا من أعظم نعيم للمؤمنين، ولذلك ينص عليه أهل السنة في كتب العقائد وينقلون الآيات الكريمة: وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة، أي أنها تنظر إلى ربها سبحانه وتعالى. والأحاديث التي تواترت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنكم ترون ربكم كما ترون القمر، وغيرها من الأحاديث التي جمعها العلماء في كتب العقائد، بل أفردوها بالكلام كما فعل الإمام الدارقطني رحمه الله تعالى في كتاب رؤية الله. ودي المسألة الأولى. بالنسبة لرؤية الله في الدنيا، هذه مسألة ممتنعة، لا تصح ولا يمكن، والحديث واضح عن النبي صلى الله عليه وسلم: إن أحدكم لن يرى ربه حتى يموت، فرواه مسلم رحمه الله تعالى. فأهل السنة يقولون أنهم مجمعون على أن من أعظم النعم في الجنة هي رؤية الله سبحانه وتعالى بالنسبة للمؤمنين، وهم أيضا مجمعون على امتناع واستحالة أن يرى الإنسان ربه وهو في الدنيا بعينه، واختلفوا في رؤية النبي صلى الله عليه وسلم عندما كان في رحلة المعراج. نأتي بقى المسألة التي هي عنوان تلك الحلقة، وهي رؤية الله سبحانه وتعالى في المنام. وبالتالي أنا أردت بتلك المقدمة أن أضع المسألة في مكانها السليم حتى لا تلتبس المسائل بعضها ببعض. فرؤية الله في الآخرة مسألة، ورؤية الله في الدنيا بالأبصار أو بالعين مسألة، ورؤية الله سبحانه وتعالى في الدنيا في المنام مسألة ثالثة. وبالتالي المسألة الأولى اللي هي رؤية الله سبحانه وتعالى في الآخرة أو في الجنة مجمع عليها وتواترت بها الأحاديث عند أهل السنة والجماعة، وهي تملأ كتب العقائد، ويردون على المخالفين ممن منع ذلك وظنه مستحيلا عقلا، وحاول أن يؤول النصوص التي وردت في ذلك سواء من الآيات الكريمة أو من السنة النبوية الشريفة، وألفوا كما قلت كتبا مستقلة في بيان النظر إلى الله سبحانه وتعالى يوم القيامة وفي الجنة، وأنه من أعظم ما أنعم الله به على المؤمنين يوم القيامة. وهذه مسألة. المسألة الثانية كما قلت أنه منعوا
أن يرى الإنسان ربه في الدنيا بعينه، لما قال سيدنا موسى وهو كليم الرحمن رب أرني أنظر إليك، فبين الله سبحانه وتعالى انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه في الآيات الكريمة المعروفة، بأنه بين لموسى أنه لا يستطيع كأنه بتركيبته البشرية أن ينظر إلى الله سبحانه وتعالى بعينه في تلك الدنيا. أما الآخرة فسيختلف التركيب بالنسبة للإنسان، وسيمكنه الله عز وجل من النظر إليه، لأن تركيبة الإنسان في الدنيا فانية، وأما تركيبته الأخروية فإنها تركيبة للبقاء وللخلود. هاتان مسألتان. المسألة الثالثة وهي مختلفة عن المسألتين، لأن بعضهم التبست عليه مسألة رؤيا الله في الدنيا ومنع رؤيا الله في المنام، لأن وبخاصة عند بعض المتأخرين يريد أن يخرج من الإشكالية فيقول بأنه الله، عندما سئل بعضهم، وقد يعني استمعت لبعض الفيديوهات والحلقات المختلفة لأرى كلام بعض المشايخ وكلام بعض المشاهير في تلك المسألة، فوجدت أن بعضهم يفر من المسألة بالمنع، كأنه يعني يعتقد أنه أراح نفسه بأن يقول بأن الله سبحانه وتعالى لا يرى في المنام، وأنه منزه عن ذلك وغير ذلك من كلامهم الموجود في اليوتيوب وفي المواقع المختلفة في بعض الاستفسارات والأسئلة. لكن الصحيح أن الله سبحانه وتعالى يمكن أن يرى في المنام، كما صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث الذي رواه أحمد في مسنده والترمذي عن معاذ بن جبل وغيره من صحابة كثيرون، وروايات متعددة جمعها علماء كالدرقطني في مسألة رؤية الله، جمع الصحابة الذين رووا هذا الحديث، اللي هو أن النبي صلى الله عليه وسلم، خلاصة الحديث وهو حديث طويل أفرده الإمام ابن رجب الحنبلي رحمه الله تعالى بشرح برسالة متكاملة وطبعت مرات متعددة، سماه اختيار الأولى في حديث الملأ الأعلى، لأنه الحديث خلاصته بسرعة أن النبي صلى الله عليه وسلم في صلاة الغداء، بمعنى في صلاة الفجر، تأخر عن الصحابة في الخروج، ثم خرج إليهم مسرعة، يعني فعل من تأخر عن أمر مهم، ولما صلى بهم قال على مصافكم، وأراد أن يحكي لهم سبب تأخيره في هذا اليوم أو تأخره قليلا عن صلاة الغداء أو صلاة الفجر، فقال إني صليت فنعست في صلاتي فرأيت ربي في أحسن صورة، وفي بعض الروايات فرأيت ربي في منامي في أحسن صورة، وبعض الروايات في أجملها، وله روايات متعددة. من أحب أن يراجع يجد كما قلنا التفاصيل والروايات المتعددة والصحابة، سيجد هذا إما في رسالة ابن رجب رحمه الله تعالى التي أشرنا إليها اسمها اختيار الأولى في شرح حديث اختصام الملأ الأعلى، أو في كتاب الإمام الدرقطني الذي سماه رؤية الله، وأورد فيه الآيات والأحاديث التي تتعلق برؤية الله سبحانه وتعالى، سواء فيما يتعلق بالآخرة أو فيما يتعلق بالرؤية في المنام أو فيما يتعلق برؤية النبي صلى الله عليه وسلم في المعراج. ورؤية النبي لربه في المعراج مسألة مختلف فيها بين العلماء، الراجح أنه كما في الحديث رأيت نورا، وفي بعض الأحاديث نور أن أراه، فإنه يعني الحجاب النور حجبه حتى يراه إن شاء الله تعالى يوم القيامة. وده كان مشهور عن أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنها، وبخلاف ما روي عن ابن عباس فإنه قال بأن محمدا صلى الله عليه وسلم رأى ربه في المعراج، وفي بعض الروايات عنه أنه رآه بقلبه.
وأورد الدارقطني أيضا هذا الحديث اللي فيه أن النبي صلى الله عليه وسلم نعس فرأى الله سبحانه وتعالى في أحسن صورة. فده أساس وركن اعتمد عليه العلماء في القول بجواز رؤية النبي صلى الله عليه وسلم. وقال لأن بعضهم قال هذه خصوصية، وقال أن الأصل عدم الاختصاص، وأن ما جاز على النبي صلى الله عليه وسلم أو ما وقع يجوز أن يقع لعامة المؤمنين من الأمة ما لم يدل دليل على الخصوصية. فالجواب على هذا السؤال وهو هل يمكن أن يرى الإنسان ربه في المنام؟ الجواب نعم، لكن التفاصيل والتأويل والمعنى والإشكالات ستأتي إن شاء الله تعالى في الحلقة القادمة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.